أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة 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 لمن
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وسيق الذين اتقوا ربهم إلى
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده فنعم أجر العاملين
فنعم أجر العاملين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت. إذا الشمس كورت. وإذا النجوم كدرت. وإذا النجوم كدرت. وإذا الجبال سيرت. وإذا الجبال سيرت. إذا الشمس كورت. وإذا النجوم كدرت. وإذا الجبال سيرت. وإذا العشار عطلت. وإذا وإذا البحار سجرت. وإذا النفوس زوجت. وإذا الموءودة سئلت. بأي ذنب قتلت. إذا الشمس كورت. إذا الشمس كورت. إذا الشمس كورت. وإذا وإذا الجبال سيرت. وإذا العشار عطلت. وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار سجرت. وإذا زوجت. وإذا الموءودة سئلت. بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت. وإذا الصحف نشرت. وإذا السماء كشطت. وإذا السماء وإذا السماء
علمت نفس ما أحضرت وإذا علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس إنه لقول رسول كريم إنه لقول رسول ولقد رآه بالأفق المبين ولقد رآه بالأفق المبين ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم لمن شاء بسم الله
نحن أولياء نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم وقال إنني من المسلمين ومن أحسن ولا تستوي بينك وبينه عداوة كأنه ولي الذين صبروا وما يلقاها Oh.
إنك من الشيطان ومن فإن استكبروا فالنار يسبحون له بالليل والنهار فإذا أنزلنا الذي أحياها لمحيي الموتى إنه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم
الله الذي خلق السماوات والأرض وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها بسم الله الرحمن الرحيم قل لعبادي الذين آمنوا
قل لعبادي الذين آمنوا وينفقوا مما رزقناهم سرا الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار
وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا صدق الله.